الا كتشهي cake roulé وما كيصدقش ليك، جربيه بطريقتي بلا كريمة سائله وبواحد الجينواز خفيفة واسفنجيه وناجحة 100%. تابعي معايا الوصفة. فواحد le bol كنديروا 4 د البيضات، كاس ما عامرش ديال السكر، كيس ديال ال vanille وشوية ديال الملحة، وكنخدموا المكونات بالطراب الكهربائي حتى كيولي القوام ديال الخليط كريمي. من بعد كنزيدوا كاس ديال الدقيق، نص كاس ديال الكاكاو، وكنحركوا بالطراب اليدوي من الاسفل للاعلى غير بشوية باش ما كينزلش لينا الخليط. كنديروها في الطاوه اللي مغلفه بورق الزبدة وكنقادوها باش كتجي متساوية، وكندخلوها للفران اللي يكون مسخن من قبل على 180 درجه حتى كطيب، المدة ما بين 10 حتى 12 دقيقة، ما تفوتوهاش راه دغيا كطيب. من بعد كنقلبوها وكنحيدوا ليها ورق الزبدة، كنديروها في منديل ولا ورق الزبدة وكنلفوها وكنخليوها تبرد تماما. فواحد le bol كنديروا علبة ديال الشونتي، كيس ديال ال vanille، علقه كبيرة ديال الكاكاو، يوغورت ديال الشوكولاط وكاس كبير ديال الحليب اللي يكونوا باردين. كنطربوا المكونات مزيان حتى كتطلع وكتولي على شكل كريمة. من بعد كنسقيو البسكوي بشوية ديال الحليب وكنسرحوا الكريمة من الفوق، كنلفوها بهذا الشكل هذا وكندهنوا ليها الوجه ديالها بالكريمه، كنزينوها بال vermicelle ديال الشوكولاط حتى كتغطى كاملة، كنزينوها باللي بقى من الكريمة les fruits confits على حسب الرغبة، وكندخلوها للثلاجه حتى كتبرد تماما. كتقطعوها القياس اللي بغيتو وكتقدموها بالصحة والراحة.